Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pour apprendre les mathématiques de la 5e année d'enseignement primaire, la CM2. Donc aujourd'hui, on va voir la leçon numéro 34, tracer les triangles dans la page 62 et la page 63. Donc c'est ça la leçon d'aujourd'hui. Donc on va passer à la page 62 et 63 pour commencer avec la leçon sur la géométrie. Donc voilà, donc il y a la page. Donc les objectifs ou bien les compétences visées, c'est tracer des triangles et leur hauteur en utilisant le papier pointé, le quadrillage et les instruments géométriques. Donc les instruments اللي غنحتاجو le compas, غنحتاجو l'équerre. Voilà, donc هادو هما les instruments يعني الأدوات الهندسية اللي غنحتاجو. Donc on va commencer par chercher ensemble en joignant 3 points trace. Donc يعني en joignant يعني بربط 3 نقط. حنا مادام الأمر كيتعلق اليوم بلي triangle, donc c'est 3 points. Lorsqu'on parle d'un triangle, c'est 3 points. يعني 3 نقط غير مستقيمية كما كدير هاد البنت هنا. فوالا 3 points. Donc حنايا غادي نروليو بين 3 points pour tracer un triangle isocèle. Un triangle isocèle هو مثلث متساوي الساقين. إذا مثلث متساوي الساقين يعني عنده جوج أضلاع فقط اللي متقايسين. ان تريونغل ريكتونغل. ان تريونغل ريكتونغل يعني مثلث قائم الزاوية، يعني عنده زاوية قائمة. ان تريونغل ايزوسيل اي ريكتونغل يعني هذا مثلث غادي يكون ايزوسيل يعني مثلث متساوي الساقين وفي نفس الوقت غادي يكون قائم الزاوية. دونك هادو هما ثلاثة ديال دونك شنو هو اللي كيخلينا نصنفوا لي تريونغل؟ هما لي بروبريتي نتاعو. شنو هما لي بروبريتي اللي عندنا في لي تريونغل؟ فاش كنبغيو نعطيو خصائص للتريونغل كنعطيوه الخاصيه ديال الزاويه القائمه، كيمكن نعطيوه الاضلاع يكونوا متقايسين، هذه خاصيه، الزوايا متقايسه، هذه خاصيه. هادو هما الخصائص اللي كيخليونا نصنفوا المثلثات بعضها عن بعض. اذا دابا غادي نرسموا ان تريونغل ايزوسيل اون ريليون 3 بوين. دونك دابا هنايا جو في شوازيغ لي بوين، غادي نختار لي بوين اللي غادي نربط بعضياتهم باش نحصل على مثلث متساوي الساقين. اذا كيمكن ناخذ هاد لو بوين هذا وناخذ هاد لو بوين وهاد لو بوين. الى رسمت هاد لو تريونغل شنو غادي نحصل؟ غادي نحصل على مثلث متساوي الساقين. اذا هنا دونك جو في روليي اونتر هاد لي بوين بور créer ou bien tracer. Voilà, donc هذا le point الأول avec le point الثاني. voilà وهنا le point. voilà donc هنا حصلت على مثلث متساوي الساقين. في متساوي الساقين هكا. دونك هذا المثال الأول. دونك أنا رسمت مثلث متساوي الساقين ايزوسيل. دابا جو في تراسي ان تريونغل ريكتونغل يعني خصو يكون قائم الزاوية. إذا قائم الزاوية كيمكن ناخد هاد لو بوين وهاد لو بوين وهاد لو بوين. دونك هذا سي ان تريونغل ريكتونغل قائم الزاوية. الخاصية نتاعو هي أنه قائم الزاوية. دونك زاوية قائمة هي هي. دابا غادي نرسم ان تريونغل متساوي الساقين وفي نفس الوقت قائم الزاوية. دونك غناخد هاد لو بوين وهاد لو بوين وهاد لو بوين. دونك لاحظوا هنايا غادي نلقى هنايا زاوية قائمة هاهي. دونك أنا غادي نرسم. دونك غادي يجي بحال هكا. دونك هكذا وغادي نحصل على المثلث ديالي اللي هو قائم الزاوية ومتساوي الساقين في نفس الوقت. دونك هذا مثال. هناك عدة أمثلة. دونك هذه زاوية قائمة وهادو بجوج متقايسين. دونك هذا هو المثلث المتساوي الساقين والقائم الزاوية في نفس الوقت. دونك هذا هو l'exercice numéro 1. Là je cherche petit grand. On passe à grand B. Suis les étapes.
1, 2 jusqu'à 3. 1, 2, 3. Pour tracer un triangle ABC, de côté 7 cm, 5 cm, 6 cm. إذا هنايا الخطوات اللي تبعوا هنا باش يرسموهما غنتبعوا حتى حنا نفس الشيء. إذا غادي نحتاجو بيان سور غادي نحتاجو البركار لو كومبا. Donc je dois utiliser le compas pour tracer le triangle. Donc غادي نحتاج la règle. Donc غادي نحتاج la règle. Donc les instruments géométriques اللي غادي نحتاج. Donc كاينه la règle وكاين le compas و voilà. Donc غادي نتبع les mêmes étapes نفس الخطوات. إذا شنو première des choses شنو نرسمو؟ Donc كنرسمو هاد لو كوتي ا بي شحال داروا فيه 7 سنتيمترات. اذا غندير لا ميم ميثود. دونك غادي نرسم تو دابور غادي نرسم واحد الضلع اللي الطول نتاعو 7 سنتيمتر. دونك هنا فوالا. دونك هذا هو لو بوين نتاعي فوالا. هذه هي 7 سنتيمتر. اذا دابا هاد النقطه هذه شنو نسميها ا وهذه بي فوالا. دابا الخطوه المواليه خداو البركار وخداو فيه الفتحه نتاع البركار لوفيرتور نتاع البركار خداو فيها 5 سنتيمتر. دونك هنا جو في شوازير حتى هنا 5 سنتيمترات هنا فوالا. جو في تراسي واحد. دونك ابارتير ديال لو بوين ا. دونك ابارتير ديال لو بوين ا غادي نرسم واحد لارك فوالا. اذا هادشي اللي داروه حتى هنايا رسموا واحد لارك. غادي نعاود ناخذ الفتحه ديال البركار وغناخذ فيها 6 سنتيمترات وغادي نرسم ان نوتر ارك واحد القوس اخر. دونك واحد القوس اخر والتقاطع نتاعهم غادي يعطيني شنو؟ غادي يعطيني النقطه اللي باقيه ليا لان عندي في تريونغل خصو 3 د النقط. يلاه عندي جوج دابا وهذه الثالثه. دونك هذه هي. اذا هذا هو لو بوين نتاعي اللي كنقلب عليه اللي هو سي. اذا دابا جو في تراسي لو تريونغل. دونك كيما مرسوم عندهم حتى هما. دونك هذا هو لو تريونغل فوالا. اذا شحال عندي هنا من سنتيمتر؟ دونك هنا درت 7 سنتيمتر، هنا 6 سنتيمتر، وهنا 5 سنتيمتر. اذا دابا وقتاش ما تعطاك ان اكزيرسيس بحال هذا عطاوك فيه 3 ديال الاضلاع كل واحد قياس نتاعو، هذه هي لا ميثود. دونك هذا هو لان من بعد غادي يجيو دي زيكزيرسيس تراس لو تريونغل تيل كو كدا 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 ايتترا. Donc d'abord on va continuer. CH est la hauteur du triangle issu du sommet C. يعني هنا غادي نرسم واحد سكون ابل لا هوتور. لا هوتور اذا هو الارتفاع. شنو هو التعريف ديال الارتفاع؟ الارتفاع هو المستقيم العمودي المار من الراس والعمودي على الضلع المقابل. اذا شكون هو اذا هنا هذا هو الراس وهذا هو الضلع المقابل. دونك جو في تراسي هاد لي زوس هذا. دونك هنا جو في تراسي هاد لا هوتور. دونك فوالا. دونك عندي الزاويه القائمه. دونك هنا غادي نرسم الارتفاع. هذا هو الارتفاع وغادي يجي عمودي على الضلع المقابل نتاع ديك الراس. اذا هنا عندنا تعامد. اذا هنا شنو قالوا لنا؟ سي اش. ها السي. اذا هنا غيجي لو بوين اش. فوالا كيما هنا. فوالا حتى هما نفس الطريقه. دونك كيل انسترومون دوا تو يوتيليزي بور لا تراسي. اذا السؤال هنا شنو هو الانسترومون اللي تستعمل باش ترسم؟ اذا ليكير. دونك ليكير اللي هو اللي كنقولوا ليه حنايا الكوس ولا الميزوات، لي زانسترومون جيوميتريك اللي كنستعملوا. دونك ليكير. دونك l'instrument utilisé c'est l'équerre. trace là. دونك جي تراسي هذا. دونك رسم هاد لا هوتور. رسمنا لا هوتور. trace BI la hauteur du triangle issu du point B. دابا غنرسمو بنفس الطريقه. غادي نرسمو
لا هوتور ولكن التي الموافقة للضلع للرأس أب بي. إذا الارتفاع الموافق للرأس أب بي. دونك كنحط الضلع الكوس ولا ليكير سوغ لا دروات بشكل منطبق، ثم غادي نرسم لا سكون ابيل لا هوتور وغادي نسميها بي اي. دونك هاد لو بوين سي لو بوين اي. دونك فوالا. دونك هنايا عندنا لا بيربونديكولاريتي. دونك هنايا هذا بالنسبه لهاد لاباج. غادي ندوزو لاباج سويفون. Donc la page suivante, s'exercer et résoudre. Donc la même chose, trace un triangle rectangle ABC يعني مثلث قائم الزاوية ABC. l'angle droit est en A يعني قائم الزاوية كنقولوا في A. le côté AB mesure 6 سنتيمتر و le côté AC 5 سنتيمتر. دونك هنايا دائما أنا كنأكد خلال الشروحات كنقول الا بغيتي ترسم وعندك واحد مجموعه القياسات ومجموعه ديال الشروط لرسم مثلث، رسمو في الوسخ تو دابور باش تخطط مزيان، باش اون فوا ترسم ما ديرش الخطا. اذا قالوا لي مثلث قائم الزاويه، غنجي ندير هكا قائم الزاويه، ثم عندي لونغل دروا هي غنحط هنا ثم عندي لو كوتي ا بي. ها لو كوتي ا بي ولو كوتي اس. شحال عندي في ا بي؟ 6 سنتيمتر. هنا ندير 6 سنتيمتر وهنا 5. بيان سور هذا خصو يكون كبر من هذا، حنا هذا غير تخطيط غير وسخ، هذا ما عنديش سي با كراف، حنا ما غاديش نحتاجو. اذا هنا كومون عاوتاني السؤال تراس لا هوتور ايسي دو ا. دونك ومن بعد غادي نرسمو لا هوتور غادي تجي بحال هكا. دونك هذا هو التمرين. هادشي خصني نرسمو هنا في هاد البلاصه، هاد في هاد ليسباس. اذا كومون فير؟ اذا الطريقه الاحسن طريقه باش نديرو هادشي، غادي ناخد ليكار وغادي نحدد جوج ديال المستقيمين اولا جوج الاضلاع قائمين، ومن بعد عاد نحدد القياسات. هكا كنربح لو طون. دونك لاحظتوا غادي ندير نرسمهم بجوج سير بلاص باش ما يجينيش الرسم متعب. دونك باش ما نتعبش خصني نرسم بلا ما نتعب. هنا عندي زاويه قائمه، هنا عندي ا. دابا غادي نجيب المسطره وغادي نحدد جو تراس. دونك جو ديتيرمين شحال عندي ا بي، عندي فيه 6 سنتيمتر. دونك هنا غادي نحدد 6 سنتيمتر. اذا هذا هو لو بوين بي، لان هنا خديت 6 وهنايا غادي ناخد 5. دونك 5 ديال لي سنتيمتر. دونك هنا جوسكيسي فوالا. دونك هنا وهنا غادي يجي لو بوين سي وغادي نربط اونتر بي اي سي. جو في غوليي اونتر بي اي سي. انا حصلت على المثلث القائم الزاويه بحيث هنا عندي 6 سنتيمتر وهنا عندي 5 سنتيمتر. دابا بقى لينا غادي نرسمو الارتفاع الموافق ديال النقطه ا. دونك غادي ناخد ليكار et je vais tracer comme nous avons déjà vu dans quelques instants. دونك هنايا وغادي نرسم الارتفاع الموافق للضلع ولا النقطه. دونك هنا وغادي نتراسي جيسكا سكو غادي نربط فوالا. دونك هذا هو الارتفاع الموافق. ما عطاونيش سميتو دونك غادي نحتفظ بهذا. دونك هذا هو الشكل. نمشيو ليكزيرسيس نيميرو 2. ليكزيرسيس نيميرو 2 تراس رسم ولا انشئ ان تريونغل ايزوسيل. شنو قلنا على ايزوسيل قبيله؟ مثلث متساوي الساقين، يعني عنده جوج اضلاع متقايسين اللي سميتو بي سي دي. لي كوتي ديالو ايغو بيان سور، مادام هو ايزوسيل سا عنده لي كوتي ايغو. عندنا كل كوتي 4 سنتيمترات. اي لا دروات روج لاكس دو سيميتري. هاد لا دروات روج هي كتسمى يعني لاكس دو سيميتري يعني محور تماثل. اذا دابا هما رسموا لي السي اي دي. غادي نرجع للتخطيط. اذا قالوا لينا غنرسم مثلث متساوي الساقين، يعني هاد الضلع هذا يساوي دونك 4 سنتيمتر 4 سنتيمتر. بحيث هما عطاونا دابا بي سي دي داروا فيه 6، يعني هذا فيه 6. اذا هذا فيه 6 وهذا 4 وهذا 4 وعطاونا لاكس دو سيميتري اللي هو محور تماثل. اذا شنو غندير انا؟ غناخذ البركار. احسن طريقه باش نرسم هذا الشيء غادي ناخذ البركار، لان البركار غادي ندير فيه
4 سنتيمترات بالمسطرة هو اللي غادي يحل لي المشكل. قلنا بلا البركر ما يمكنش نرسم انا هادشي، او لا نقدر نستعمل المسطرة، ممكن ولكن البركر افضل. اذا انطلاقا من النقطة دي غادي نحدد تقاطع، فوالا، وانطلاقا من النقطة سي غنحدد تقاطع يجيو متقاطعين كامل، شتي غادي يعطيونا نفس لو بوين. علاش؟ لان المثلث متساوي الساقين. اذا هنا 4 سنتيمتر وهنا 4 سنتيمتر، وهنا كتشوفوا بان عندنا ان اكس دو سيميتري، بحيث هنا 4 سنتيمتر. اذا لو تريونغل ايزوسيل وعندنا اكس دو سيميتري، يعني مثلث او لا محور التماثل. دونك لا كيسيون سيفونت، تراس ان تريونغل ايكيلاتيرال. دونك ان تريونغل ايكيلاتيرال هو مثلث متساوي الاضلاع ديالو كلها متقايسه، اللي سميتو ا بي سي. لا دروات روج اي لاكس دو سيميتري. اذا هنا لاكس دو سيميتري، دونك هنا مادام هادي لاكس دو سيميتري وعندي هنا 3 سنتيمترات، اذا هنايا شحال خصني نمدد حتى لين، حتى ل6 باش نلقى الضلع كله. مادام هذا اكس دو سيميتري، اذا هنا خصني 3 وهنا 3. اذا شحال الضلع ديال المثلث كله؟ 6. اذا هنا غادي تجي ا بي، وهنا غادي ناخذ بالبركار غناخذ 6 سنتيمتر، لان مادام المثلث ايكيلاتيرال يعني انه متساوي الاضلاع، يعني كل ضلع كيقيس خوه. اذا هنا لابد اننا، اذا هنا غناخذ هكا وغادي ناخذ عاود لا ميم شوز من هنا، وغادي نمدد لاكس دو سيميتري ديالي، غنمددو بالاحمر نيت. هذا هو لاكس دو سيميتري. دونك غتلاحظوا بان غادي يتقاطع مع هذيك النقطه. وهنا غادي نرسم المثلث المتساوي الاضلاع ا بي سي. فوالا، دونك هنا 6 سنتيمتر وهنا 6 سنتيمتر وهنا 6 سنتيمتر وهنا النقطة سي. إذا ا بي سي سي ان تريونغل ايكيلاتيرال. لا كيسيون 4 أو ليكزيرسيس 4، لوغسك سي بوسيبل، فاش يكون ممكن، يعني سي بوسيبل فاش يعني يكون يعني فاش تكون الإمكانية كنقول. تراس لي تريونغل، عندنا 3 ديال لي تريونغل غادي نرسمو، 3 د المثلثات كو لون بو فورمي افيك لي سيغمون. عندنا الحالة الأولى لو سيغمون الأول ديال المثلث أ بي سي. إذا هنا غادي نرسم، هنا خصني ورقة مستقلة، لأن ما يمكنليش نرسم من غير ورقة مستقلة، لأن ما عنديش لسباس. دونك هنايا الحالة الأولى أ بي كيس أ و بي و سي، يعني غادي ناخد الحالة الأولى غادي ناخد فيها أ و بي و سي. علاش قالوا لي لوغسك سي بوسيبل؟ قالوا لي لوغسك سي بوسيبل الا كانت الا كاينه الامكانيه، لان كاين شي مرات ما نقدروش نرسموا مثلث، 3 د القطع ما نقدروش نرسموا مثلث. فوقاش؟ فاش كتكون عندنا بحال هكا، غنعطيو مثال. مثلا هذه قطعه الطول ديالها 6 سنتيمتر، هذه مثلا 2 سنتيمتر، وهذه 3. هنا ما يمكنش هادو يتلاقاو. علاش؟ لان هذا اكبر من هادو بجوج. 2 زائد 3 5، و5 صغر من 6. دونك هاد الحالة ما يمكنش نرسمو مثلث. هادشي علاش قالوا لينا لوغسك سي بوسيبل. دابا هنايا مثلا شنو هي القاعدة اللي خصني ندير في بالي؟ دائما الا بغيت نرسم مثلث خصني 2 اضلاع اكبر من الاخر. هادو بجوج الا قارناهم 7 زائد 5 شحال؟ نشوفو حنا الصغارين، هادو بجوج 7 زائد 5 12 كبر من 10. لو كان كانت عندي هادو بجوج المجموع صغر من 10 ما رسمش المثلث، اون بو با تخاسي لو تريونغل. دونك دابا هاد لو تريونغل الاول الحاله الاولى اون بو لو تخاسي. دونك عندنا غناخدو تو دابور، اذا غنطبقو داكشي اللي درنا في لا ريشيرش. غناخد ضلع غندير فيه 7 سنتيمترات ونخلي المساحه الفوق لان عندي الاضلاع شويه كبارين. دونك هنا عندي 10، اذا غندير ديال 10. دونك من الاحسن ديال 10 هو اللي يجي هنا.
دونك نشوف ربما لان هادشي خصو المساحه. دونك هذا الضلع الاول فيه 10 سنتيمتر، هذا الضلع الاول فيه 10. بالنسبه للضلعين الاخرين شنو نستعمل؟ البركار. واحد غندير فيه 7 لا، دونك 7 هذا. اذا هذا 7، نشوف واش تقدني المساحه. فوالا قاده. دونك هذا. والاخر غادي ندير فيه شحال؟ 5. اذا 5 وندير التقاطع غادي يعطيني النقطه ديال المثلث الثالثه. فوالا دونك ابارتير ديال هاد لو بوين هذا. اذا هنا ما قدنيش، شنو غادي ندير؟ خصني نرجع ل7 ونمدد. فوالا فوالا دونك هنا هذا هو لو بوين الثالث ديال هاد المثلث، و جو في غوليي اونتر لي 3 بوين. هذا هو المثلث ديالي. هنا 5 سنتيمتر وهنايا 7 سنتيمتر وهذاك 10 سنتيمتر. اذا هاد الطريقه راه حنا تعودنا عليها خلال التعلمات. اذا هنا 7 سنتيمتر. دونك هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه ا بي دي. ا بي دي يعني هذا. دونك هنا يعني هذا مع هذا مع هذا. غا نشوفوا دابا نديروا واحد المقارنه. عندنا 3 سنتيمتر الا زدنا عليها 5 8 اقل من الضلع الثالث، وبالتالي هذه الحاله امبوسيبل. هذه غادي نكتبوه قدامها امبوسيبل دو تراسي لو تريونغل. علاش؟ لان جوج اضلاع كبر من الثالث. نجربوها باش نتاكدوا بان هادشي اللي قلنا ممكن انه ما نقدروش نرسموها. نجربوها. دونك غادي نديرو هذا فيه 10، ها هو الضلع الاول فيه 10، والضلع الثاني شحال عندنا فيه؟ عندنا فيه 3. دونك غناخدو البركار وغادي ناخدو بالمسطره 3 سنتيمتر 3 سنتيمتر وغادي نحددو واحد القوس انطلاقا من هنا. عفوا اعتذر هنا. اذا هذا القوس الاول. القوس الثاني غندير فيه 5 ديال السنتيمترات باش نشوف واش غادي يتقاطع. دونك هنايا لاحظتوا متباعدين، عمرهم يتقاطعوا، ما عمرنا ننشئوا المثلث. يعني واخا نعيا ندور هنايا، هذا غادي يدور هنا وهذا غادي يدور هنا، وبالتالي هذا ماشي مثلث. دونك ربما الرساله وصلت. نشوفوا الحاله الثالثه واش ممكنه. الحاله الثالثه شنو قالوا لينا؟ قالوا لينا دونك بي. اذا هذا بي والسي والدي واش ممكن نشوفوا جوج صغار الصغارين نجمعهم ونقارنوا مع الكبير. اذا 3 زائد 5 8 اكبر من 7. دونك سي بون. اذا كنقارن غير الصغارين بعضياتهم، الا جاو الصغارين كبر من الكبير فيهم صافي سالينا. دونك المثلث يمكن نرسمو. دونك في هذه الحاله غادي نرسمو المثلث ديالنا. غادي نبداو بالكبير. الضلع الكبير غنحطو فيه 7 سنتيمتر هنايا. دونك 7 سنتيمتر ابارتير ديال واحد لو بوين. دونك هكذا. هذا المثلث، هذا الضلع الاول 7 سنتيمتر. عندنا الضلع الثاني 5. غادي ناخذ البركار وغنحدد 5. ديجا راه محدده من قبيله. دونك غادي نعاود نتاكد تقريبا. فوالا. وهنا غادي نطراسي واحد لو راي ونحاول نوصل لهنا، لان هذا غادي يكون صغير. هذاك اللي فيه 3 غادي يكون صغير. دونك هنا غادي نحاول نرسم، لان القوس الا وقف مثلا، لاحظوا جيدا القوس الا وقف هنايا ما غاديش يوصلوا، بالتالي مزيان. دونك هنا حنا تقاطعوا. اذا تقاطعوا اذا كاين عندنا مثلث. اذا تقاطعوا اذا كاين عندنا مثلث. ولكن قبيله ما تقاطعوش سكيفي ما يمكنش نرسموا المثلث، لان جوج اضلاع صغر من واحد. هنا عندنا 5 سنتيمتر وهنا عندنا 3 سنتيمتر. فوالا. دونك هذا هو لو تريونغل. هذا هو ديال الحصه pour le tracer des triangles pour le livre de mathématiques pour apprendre les mathématiques de la CM2.